ورحمة الله وبركاته. أعزائي المشاهدين، أتمنى تكونون بخير وصحة وعافية. رجعنا لكم بعد غياب طويل شوي، بس رجعنا بحلقة جديدة من سلسلة جديدة غير قصة وفزورة. رجعنا وأول مرة نتكلم عن أسماء الشخصيات اللي بنتكلم عنها. الشخصيات مش شخصية واحدة، أيوة، لأنه بنتكلم عن شخصيتين. الشخصيتين أعظم من بعض، والشخصيتين نسائيتين قاموا بدور كبير جدا في الصحة والتعليم في اليمن في عشرينيات القرن الماضي، ولما كانت مدينة المكلا عاصمة للسلطنة القعيطية أيام الاستعمار البريطاني، كان الشيخ عبد الله أحمد الناخبي يعيش مع رقته الخاصة في إنه يعلم بنته. والحقيقة إنه بصبره وإصراره على هدفه ما قدم معروف لبنته بس، لا، قدم معروف لي أني برضه، أيوة لي ولكل بنت في حضرموت من العشرينيات لليوم. وكان سبب في تعليم وتثقيف عدد كبير جدا من البنات الموجودات في المدن وفي الأرياف. لما كان عمر بنته فاطمة 9 سنين جاب لها نفس المدرسين اللي يدرسون الأولاد في الصباح للبيت علشان يدرسونها اللغة العربية والقرآن، التربية الإسلامية وشوية من الحساب. كان يفكر إنه هذه هي العلوم الأساسية اللي بتساعدها في حياتها. بس المفاجأة إنه فاطمة كانت ذكية جدا، وكانت لما تخرج العصر مع صديقاتها تلعب تسمع لهم كل السور اللي تعلمتها وتقول لهم بكل الكلمات الجديدة وأيضا القصائد. هذا الشيء كان يفاجئهم ويقولون لأهاليهم نحن بغينا بنتعلم زي فاطمة. ومع الوقت زاد إقبال الأهالي على تعليم بناتهم، وهذا الشيء دفع الشيخ عبد الله إنه يفتح فصل في بيته وتكون فاطمة هي المدرسة للبنات، والبنت اللي تتعلم أسرع تساعدها في التعليم، وهكذا. وبعد سنوات من التدريس المنزلي تخرجت على يدها عشرات المدرسات اللي انتشرن في كل مكان في حضرموت يدرسن البنات. وعام 1950 بعد ما كبرت فاطمة وتزوجت وأصبح اسمها الست عبودة زي ما كان الجميع يلقبها، افتتحت أول مدرسة حكومية في حضرموت وهي كانت مديرتها. وعلى العكس من الاعتقادات اللي تقول إن الزواج ممكن يشغل المرأة ويخليها توقف عن ممارسة دورها في تنمية المجتمع اللي هي فيه، كان زواجها من السيد محمد هاشم السقاف أكبر داعم ومشجع لها، وكان لها منه 7 بنات و4 أولاد. 11 طفل قدرت تربيهم كلهم وتعلمهم كلهم. كل البنات طلعوا معلمات وكل الأولاد حصلوا على وظائف مرموقة. طبعا خلال هذا الوقت كله تغيرت نظرة المجتمع تماما للست عبودة ووالدها الفاضل. كان الجميع يحاول انه حتى يساعدها في اعمال البيت علشان تتفرغ للتدريس، وهذا الشيء لانهم لاحظوا انه طالباتها والبنات المتعلمات بشكل عام اكثر قدرة على ادارة بيوتهن ورعاية ابنائهن وتعليمهم، وانه الوضع الصحي والمعيشي في البلاد تحسن. شوفوا كيف تعليم بنت واحدة بس وفي بيتها اثر على مجتمع كامل. كانت تعصف بالاوبئة والمجاعة، وكانوا حتى اهله بدأوا يهاجرون منه. واليوم في مدرسة باسم فاطمة الناخبي في المكلا، على الرغم من انها تستحق انه يكون في جامعة باسمها أو كلية لتعليم البنات. والتغيير الإيجابي اللي قامت به الست عبودة أو فاطمة الناخبي وكل المعلمات الفاضلات لازم المجتمع يتذكره لما يحرم أي بنت من فرصتها في التعليم. وبعد 2 سنين بس من بدء التعليم النظامي الرسمي للبنات في حضرموت عام 1952 في مكان تاني تماما في بلادنا، في مدينة تعتبر هذيك الأوقات أجمل أوقاتها، ولدت الأستاذة نور عباد. ولأنها يتيمة الأم تربت في بيت أهل والدتها في أسرة حضرمية محافظة هم آل بلجون، وكانت خالتها هي الإعلامية القديرة أمل بلجون. وكانت طفلة محبة للعلم والأدب والثقافة، وكانت مع غيرها من أبناء الشعب يعيشون فترة الأمل بالحرية والاستقلال، ويلوحون من باصات المدارس ارحل يا استعمار. وعلى الرغم من أنه المجتمع في عدن أقل انغلاقا، إلا أنها برضو عانت من أزمة تدريس المرأة أو عدم تدريسها، لكنها ما وقفت والتحقت بإذاعة عدن واشتغلت في الإعداد والتقديم، وأيضا التحقت بالتلفزيون كمعدة ومذيعة لبرامج الأطفال وبرامج الكبار. وكانت عادها تحلم بمواصلة تعليمها، وفعلا قدرت أنها تدخل كلية الآداب قسم لغة إنجليزية وتحصل على الشهادة الجامعية. كانت من أهم الناشطات المطالبات بحقوق المرأة في هذاك الوقت، لكنها أيضا كانت على قدر كبير من الثقافة يخليها تكون مدير مجلة نساء اليمن وسكرتير العلاقات الخارجية في اتحاد النساء، بعدها سكرتير العلاقات الخارجية في وزارة الثقافة والسياحة، بعدها الأمين العام للمجلس الأعلى للأمومة والطفولة، وبعدها وكيل وزارة الشؤون الاجتماعية والعمل. حصر نشاط الأستاذة نور عباد صعب جدا، لكن من أهم اهتماماتها كانت الصحة الإنجابية وتنظيم الأسرة والعناية بالأطفال والأطفال ذوي الاحتياجات الخاصة وغيرها من هذه المسائل اللي أعادت تفكير المجتمع اليمني في تركيب الأسرة وإعادة تكوينها.
كانت برضو من أول الناس اللي اشتغلوا مع الأمم المتحدة والسكان في إعادة إدماج المرأة في التنمية والنوع الاجتماعي عام 1997. وكان دورها ما يقتصر على اليمن بس، صعب برضو نعدد كمية الدول اللي شاركت فيها ومثلت المرأة وطالبت بحقوقها وقالت موقفها، سواء في الجوانب الصحية أو الاجتماعية أو الاقتصادية أو الثقافية أو السياسية. كانت دائما تمثل اليمن في الجامعة العربية والأمم المتحدة، وتوقع على أهم الاتفاقيات التاريخية في مجال الأسرة وحقوق الطفل والمرأة، ومنها اتفاقية سيداو. طيب إيش هي اتفاقية سيداو؟ اتفاقية سيداو هي اتفاقية عالمية تقضي على جميع أشكال العنف ضد المرأة في الصحة والتعليم والملكية وحقها في الانتخاب، وأيضا منع الاتجار بها أو التعدي عليها بأي شكل من الأشكال. طبعا هذه مصطلحات صعبة ومعقدة صح؟ خصوصاً على الناس البسيطة اللي تشكل أغلب المجتمع اليمني، لأنه زي ما نعرف 70% من المجتمع اليمني هو أرياف. بس اللي كانت تقوم بالأستاذة نور بعباد إنها تبسط هذه المفاهيم وتحاول توصلها للأسرة اليمنية بشكل تفهمه وتستوعبه وتطبقه، وعشان كذا هي تعتبر من أهم الرائدات اليمنيات في مجال حقوق المرأة وأقربهم إلى قلوب الناس. وبالرغم من تعاقب الأنظمة والظروف السياسية اللي تمر بها البلاد، إلا أن الأستاذة نور بعباد ما زالت إلى يومنا هذا مركزة على هدفها وتقوم به، وهي اليوم عضو مجلس الشورى وعضو المجلس الأعلى للمرأة. وفي ظل هذه الظروف الصعبة اللي يمر بها العالم من انتشار جائحة كورونا، في عشرات بل مئات النساء الحوامل في اليمن معرضات للخطر يوميا، إما بسبب صعوبة وصولهن لمراكز الرعاية الصحية أو بسبب صعوبة وصول قابلات التوليد لهن. اللي لازم فعلا نفهمه من القصص اللي حكيناها اليوم هو إنه حرمان النساء من الموارد مش تعنيف بس للنساء، تعنيف للمجتمع بأكمله، لأن كل ذكر وأنثى في أي مجتمع له مهمة ما حد غيره يقدر يسويها. خلونا نعيد التفكير، إيش كان بيحصل لو كانت كل النساء في اليمن متمكنات وقادرات على الوصول إلى أهدافهن بدعم أسري ومجتمعي وبدون قمع أو خوف؟ وإيش بيحصل لو ما كانت حوالي 15 مليون بنت يمنية محرومات من الفرص؟ مش ممكن يكون بيد واحدة منهن علاج لأوبئة صعبة زي كوفيد-19، أو خطط اقتصادية محكمة لحل أزمة البلاد، أو مقترحات سياسية تسهم في إنهاء النزاع في اليمن، أو على الأقل يحمن أطفالهن من الجوع والجهل والتطرف؟ من مميزات مجتمعنا اليمني إنه عدد النساء فيه يساوي تقريبا عدد الرجال، بس مجتمع يمشي على رجل واحدة عمره ما بيوصل، وإن وصل بيوصل متأخر، وخسائرنا بتضل مستمرة. لازم نعيد التفكير. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.